السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غادي نهضروا فيها على لي كونجونكسيون دو كورديناسيون اولا ممكن نقولوا لهم الادوات اولا الكلمات اللي ممكن نربطوا بهم جمل اولا عبارات. اون بتيت ديفينيسيون كتقول لنا باللي لي كونجونكسيون دو كورديناسيون كونسيرن غوليي دو فراز او دو مو انتر elles، يعني كيمكننا اننا نربطوا ما بين العبارات اولا الكلمات. هاد لي كونجونكسيون دو كورديناسيون غالبا كيكونوا هما اي ou ni mais or car donc. غادي نعرفوا كل وحده شنو كتعني، وقتاش كدار، وقتاش ممكن نستعملوها. هادو هما الادوات اللي غنقراو في هاد لا سيونس. الا بغينا نحفظوها كنا في البريمير كيحفظوهم لنا على اساس واحد الجمله كتجي ساهله باش نبقاو عاقلين عليهم، اللي هي Mais où est donc Ornicar? Mais où est donc Ornicar? Mais où est donc Ornicar? غنبداو بأول كلمة. نعرفو شنا هي ونعرفو وقتاش كدار. مي اللي كتعني لينا لكن elle marque une opposition ou une différence. لكن أو لا مي كتمثل لينا معارضة اولا مفارقه، معارضه ما بين لي زوبوزيسيون. الا عقلتو في لا سيونس اللي فاتت كنا قرينا لا فراز كومبلكس ولا فراز سامبل، وعرفنا بلي لا فراز كومبلكس كتكون متكونه من بزاف ديال لي بروبوزيسيون. وسط هاد لي بوزيسيون سوا كيكونوا علامات اللي هما مثلا فاصله اولا دو بوين اولا بوين، اولا كيكونوا ادوات الربط اللي ما بيناتهم كاينين هاد لي كونجونكسيون دو كورديناسيون. دونك فمي كتعني مفارقه او معارضه ما بين لوبوزيسيون الاولى ولوبوزيسيون الثانيه. يعني انا كنقول الجمله الاولى المعارضه ديالها كاينه في لوبوزيسيون الثانيه. انا نعطيكم اكزامبل باش تفهموا اكثر. مجد est gentil mais un peu nerveux. مجد est gentil mais un peu nerveux. مجد ظريف ولكن عصبي شويه، ظريف ولكن عصبي. الى لاحظتوا كاينه معارضه ما بين الاولى والثانيه، يعني كاين فرق ما بين الاولى والثانيه. هنا فين كتستعمل مي لكن. نعطيكم اكزامبل اخر اللي هو j'ai plusieurs messages dans l'ordinateur mais je n'arrive pas à les ouvrir. عندي بزاف ديال لي ميساج في الاورديناتور ديالي ولكن ما عنديش كيفاش ندير نحلهم، ما عنديش كيفاش. ولكن هذيك لكن هي اللي كنهضروا عليها دابا، اللي هي مي. ندوزو الكونجونكسيون كورديناسيون الاخرى اللي هي او اللي كتعني لينا او وقتاش كتستعمل كبديل الترناتيف. يعني كنعطيو دي شوا، ممكن نقولوا مثلا بغيتي الحليب ولا القهوه، كتفضل الحليب ولا القهوه، او كتفضل الحليب او القهوه. exemple tu peux prendre des tomates ou des carottes. هنا فين كتستعمل او. حاجه اخرى اللي هي اي اللي كتعني لينا هو. وقتاش كتستعمل هو؟ في لا ليزون، يعني في الربط. مثلا انا بغيت الحليب والقهوه، والحليب هو القهوه ياك. exemple باش نفهمو je veux que tu ranges tes livres et tes vêtements. بغيتك تجمع حوايجك ولا ليفغ ديالك والكتوبه ديالك. ندوزو لحاجه اخرى اللي هي دونك كتعني لينا اذا. وقتاش كتستعمل؟ في لا كونسيكونس او لا كونكلوزيون، يعني في النتيجه، في الخاتمه ديال داكشي اللي كنقولوا. يعني حنا كنقولوا في البروبوزيسيون الاولى كنهضروا على الموضوع اللي حنا كنهضروا عليه، كنقترحوا الموضوع ديالنا، وملي من مور دونك يعني في لوبوزيسيون الثانيه كتكون النتيجه ولا الكونكلوزيون ديال داكشي اللي قلنا. اكزامبل باش نفهموا Tom a réussi à son examen donc il est content. Tom
نجح في الامتحان ديالو، يعني راه فرحان، دونك راه فرحان، لذلك راه هو فرحان، اذا راه هو فرحان. هادو كاملين كيعنيو نفس المعنى اللي هو دونك. الحاجه الاخرى اولا الكونجونكسيون دو كورديناسيون الاخر اللي هو or n'exprime pas seulement une opposition comme mais cette conjonction introduit une nouvelle donnée qui va se révéler décisive pour la suite des événements. or عندها تقريبا نفس المعنى ديال mais الفرق ما بيناتهم انها كتتبع لينا الاحداث اللي مور داك لوبوزيسيون الثانيه، يعني كتتبع لينا الاحداث، هي نفس المعنى ديال مي. ناخذ اكزامبل باش نفهمو اكثر. لو بوتي بارتي voir sa grand-mère. Or, le loup rôdait. Le petit partit voir sa grand-mère. Or, le loup rôdait. يعني مشى الولد باش يشوف جداتو، ولكن الذئب كان كيتربص ليه. الاحداث اللي من موراها غتكون مور ديك لكن الذئب كان يجول. دونك حنا كنتبعوا الاحداث ياك. هنايا فين كتستعمل اور. ندوزو ني اللي كتعني ولا، كتستعمل في البديل alternative ولكن بديل سلبي. بحال مثلا الا كنا نقول لك ما كنبغيش لا الحليب لا القهوه، ما كيعجبني لا حليب لا قهوه. هنا فين كتستعملني بحال هكا. exemple je n'aime ni le froid ni la pluie. ما كنبغي لا البرد ولا الشتاء. ni le froid ni la pluie. conjonction الأخرى car هي لأن. La deuxième proposition exprime la cause de ce qui est dit dans la première. يعني الproposition الثانية كتعني لينا لا كوز، يعني السبب ديال الاولى. يعني حنا كنطرحوا في الثانيه السبب ديال الاولى. مور كار كتكون كار ولا باسكو، بحال كار اولا باسكو، يعني مور لا بروبوزيسيون الاولى يعني في الثانيه كتكون عندنا السبب ديال اللي جالت تكون الاولى. بحالاش اكزامبل امين اي كونطون. امين فرحان، علاش؟ car il a réussi à son examen. حيتاش نجح في الاكزام ديالو. car اولا ممكن تا باسكو، حتى هي ممكن تدار نفس المعنى. امين est content parce que ولا parce qu'il a réussi à son examen. car il a réussi à son examen. donc هو فرحان علاش. كنتمنى تكونوا فهمتوا لي بروبوزيسيون لي كونجونكسيون دو كورديناسيون. عفوا نتمنى يعجبكم الحصه ديال اليوم. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش لايك و بارطاج وتخليو لي الاقتراحات ديالكم.